Hi للكل، كيفكم؟ اول شغله اذا كنتوا جداد بالقناه لا تنسوا تضغطوا على الزر الاحمر الموجود تحت اسفل الفيديو لتشتركوا بالقناه وفعلوا الجرس، اهم شي لحتى يصلكم اشعار بكل فيديو بنزله من جديد. ما تنسوا انكم تحطوا لي like، كمان تابعوني على الفيسبوك والانستغرام، الاسماء رح تلاقوها على الشاشه والروابط تحت بصندوق الوصف. وشغلة صغيرة بس قبل ما نبلش، لكل حدا مشترك عندي بتمنى بس انك تلغي اشتراكك وترجع تشترك من جديد وتفعلوا زر الجرس، لانه عم يصير مشكلة باليوتيوب وما عم يصلوكم الفيديوهات اول باول. وبس يلا خلونا نبلش. شوفي حبيبتي، كل يوم الصبح بدي قهوتي تكون جاهزة قدامي، وبعدين بتروحي بتحطي فطور، وبس تخلصي بتبلشي ترتيب بالبيت، ماشي؟ هادر مدام. غرفتك بتلاقيها على اليمين بالطابق اللي فوق، اطلعي ارتاحي شوي وبعدين بتبلشي الشغل. هادر مدام. لك شو هالجمال، دخيل الله، لك بتطير العقل. هذا جمال، هذا جمال مو اللي عندي مقبورة بالبيت. خليني اسألها مرتبطة ولا لا. نقشت معي، مالها مرتبطة طلعت. خليني الا انا كمان لاني اعزب، بركي بتزبط. لك مين مدام زوا؟ لك خرب بيتك ان شاء الله، انت امتى اجيتي وصرتي فوق راسي؟ قاعد تقولي شي للمدام؟ لا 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 تخاف بوجا، لا تشوف لا تسمع لا تحكي. يلا روحي روحي على غرفتك. هادر، بس بدي عصير فواكه بالاول لاني تعبان كتير اليوم. تكرمي تكرمي، يلا قايم جيب لك فورا. لعمى شو هالعلقة هاي؟ حبيبي لوين رايح هلا؟ صار مسا. رايح جيب عصير للشغالة الجديدة، حرام تعبت كتير اليوم. انت رايح؟ وليش ما تبعتها إلها؟ لك حبيبتي شو صاير معك؟ وين طيبتك؟ وين إنسانيتك؟ معقول ابعت البنت لحالها بالليل؟ ايه ما بصير. لك يقبشني الحنون انا. ايه يلا الله معك. واخيرا بلش الفيلم، الي ساعة ناطرته. يا بوجا جيبي لنا عصير. خلص بوجا لا تجي، انا قايم جيب لك العصير حبيبتي. ليش يعني بدك تقوم انت؟ انا كنت قايم على المطبخ اساسا وبجيبه بطريقي. وبعدين حبيبتي وين انسانيتك؟ حرام تعبت كتير اليوم، خليها تنام وترتاح. بس حبيبي نحن ليش جبناها غير لحتى تشتغل؟ ولو حرام تاركة اولادها وجاي تشتغل، اكيد بتكون نفسيتها تعبانة. يعني انت اذا ضليتي اسبوع واحد بدون اهلك بتطقي، صح؟ صح. لك يسلمني القلب طيب انا. ايه يلا حبيبتي انا رايحة الشغل. okay حبيبي الله معك، بس اذا فيك تجي بكير شوي لانه اختي جاي لعنا اليوم. ماشي حبيبتي بحاول، يلا سلام. لك اشتقت لك ولا دبة؟ والله وانا اشتقت لك كتير. لك يا لطيف قديش عندي حكي لك، دوبنا نلحق قبل ما يجي جوزي. ايه ايه يلا. تتذكري عقد الالماس اللي جاب لي اياه هدية زواجنا؟ ايه شو بقى؟ بعته واشتريت بحقه مكياج وتياب من السوق. يخرب بيتك بركي عرف جوزك. لك كيف بده يعرف اذا ما في غيرنا انا وياكي بنعرف؟ وفي انا كمان مدام ما تنسي. لا تخافي مدام بوجا، لا شوف لا تسمع لا تحكي. مدام انا عطشانة. يلا حبيبتي ثواني وبتكون المي عندك. بدي اكل غير هاد اكل. انت قولي لي شو بدك لروح اجيب لك فورا. يا لطيف قديش تعبت اليوم. والله وانا. حبيبتي ممكن اسألك سؤال؟ تفضل. شو السبب اللي عم يخليك تكوني كتير منيحة معه؟ نفس السبب اللي عم يخليك تكون منيح معه. شو هو؟ إنسانيتك حبيبي، إنسانيتك. ايه صح.